السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، فحياكم الله وبياكم، وأسأل الله لي ولكم ولجميع المسلمين العلم النافع والعمل الصالح، وكذلك نحيي المشاهد والمشاهدة، ونسأل الله لنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح. العلم أيها الأحبة لا يعدله شيء لمن صلحت نيته، فيحرص الإنسان على العلم ما دام أنفاسه في هذه الدنيا. يقول صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. هذا حديث عظيم جدا. انظر، هذا الحديث له منطوق وله مفهوم. فمنطوق الحديث: إذا رأيت الشخص مقبل على طلب العلم من ذكر أو أنثى فاعلم أن الله أراد به خيرا. وهذه منزلة عظيمة جدا إذا أراد الله بك خيرا، وهذا فيه الحث على طلب العلم. أيضا هذا الحديث له مفهوم، ومفهومه: إذا رأيت الشخص معرض عن طلب العلم من ذكر أو أنثى فاعلم أن الله لم يرد به خيرا. وهذا فيه التحذير، الإعراض عن طلب العلم. إذن الإنسان المؤمن يحرص على طلب العلم. وتعلمون إذا جلس الإنسان في مجالس العلم من المزايا العظيمة أن الله يذكرنا سبحانه وتعالى، ومن المزايا أيضا من الثمار: قوموا مغفورا لكم. إذن المؤمن يحرص على طلب العلم. وهنا فائدة: إذا ما من دليل من القرآن أو من السنة يدل على فضل العلم فاعلم المراد به العلم الموروث عن النبي صلى الله عليه وسلم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يخشى الله من عباده العلماء. إذن كل ما فيه فضل العلم فاعلم المراد به العلم الموروث عن النبي صلى الله عليه وسلم. ولا شك من علوم الدنيا إذا انتفع بها المسلم يؤجر الإنسان عليها، لكن لا تجعل أدلة العلم من القرآن أو من السنة تجعلها في علوم الدنيا، إنما المراد بها هي علوم الشريعة. لكن لا شك إذا علم الناس العلوم الدنيا مما ينتفع بها الناس فيؤجر عليها. وأسأل الله أن يوفقني ويوفقكم لكل خير. هذه خاطرة لم أعد لها هذه الكلمة، لكن خاطرة أتت على القلب، أحببت أن أبثها بين مسامعكم. وأيضا هذه الخاطرة ترد علي كل فترة من الفترات من دورات العلمية وأذكرها، لأن العلم حقيقة لا يعدله شيء، كما قال الإمام أحمد: ما ينفع. إذا لا بد من العلم. السعادة في طلب العلم. حينما يقول جل وعلا: اهدنا الصراط المستقيم، جمع بين هداية الدلالة والإرشاد وهداية التوفيق، وهذا لا يكون إلا للمؤمن. غير المغضوب عليهم هم اليهود أو من شابههم الذي عندهم علم لكن ليس عندهم عمل، ولا الضالين
وهم النصارى ومن شابههم من عندهم عمل بدون علم، لكن وفق المسلم بأنه عنده علم وعمل ويطلبه من الله عز وجل. إذا اهدنا الصراط المستقيم، تدعو الله عز وجل أن يهديك دلالة الإرشاد، وهذا طريقه إلى العلم وهداية التوفيق، وهذا لا يملكه إلا الله عز وجل، فتطلب من الله عز وجل هذه الهداية. ويا نكررها في كل صلاتنا، لأن كل يوم الإنسان يحتاج إلى أن يتعلم وأن يعمل. تطلب من الله هداية الدلالة، وتطلب من الله هداية التوفيق والإلهام. أسأل الله أن يوفقني ويوفقكم لكل خير. أيها الأحبة، هذا الموضوع باب الرد مهم جدا، وسأجمع لك شتات مسائل الرد في مجلسين بإذن الله، إذا فتح الله عز وجل علينا وأعاننا الله عز وجل. إذا لم يعن الله لا نستطيع الحركة ولا بكلمة واحدة. ولذلك دائما الإنسان يستعين بالله جل وعلا، إياك نعبد وإياك نستعين. تأمل هذه الآية العظيمة حينما قال إياك نعبد، ومن العبادة الاستعانة، ثم قال جل وعلا وإياك نستعين. إذا ذكرت الاستعانة مرتين، ذكرت من جهة الخصوص وذكرت داخلة في العموم، وهنا إذا ذكر الخاص على الشرح والاختصار. أيها الأحبة، الرد ذكرت لكم المسائل ثلاثة، إما ناقصة أو عادلة أو عائلة. الرد يبقى سهام، فماذا نصنع به؟ مثلا لو مات شخص عن، هذه تمهيد، لو مات شخص عن أم وبنت مثلا، الأم لها السدس والأم لها النصف، أصل مسألة من 6 للأم 1 وللبنت 3. هنا 1 و3 4، يبقى لي 2. ماذا أصنع به؟ هنا قال للعلم كثير من العلم يرد على أصحاب الفروض، كل حسب فرضه. إذن هذا هو الرد. إذن نرد الأسهم على الورثة، لكن الورثة هم أصحاب الفروض عدا الزوجين. إذن تكون في المسائل الناقصة، لأن هذه مسألة ناقصة، سهام الفروض أقل من أصل المسألة. ولا تكون الرد في باب المسائل العادلة، لأن زوج وأخت شقيقة المسألة من 2، الزوج 1 والأخت الشقيقة 1، لم يبقى شيئا. مسألة عادلة ما يدخل معنا في باب الرد. باب الرد يكون من المسائل الناقصة. اختلف أهل العلم هل يرد على أصحاب الفروض أم ماذا؟ على قولين، منهم من قال الباقي يرد على إلى بيت مال المسلمين. أما مذهب الحنابلة ومذهب الأحناف قالوا يرد على أصحاب الفروض. طيب، إذن نأخذ على هذا القول أن يرد على أصحاب الفروض. الرد هو يكون سهام الفروض أقل من أصل المسألة. إذن هذا هو الرد. وبعض العلم عرفه بتعريفات كلها يؤدي نفس المعنى. هذا أمر. الشرع أيضا يقال بالرد لا بد من شرطين. الشرط لا يكون بالرد إلا بشرطين. الشرط الأول انتباه، شروط الرد. الشرط الأول أن تكون من المسائل الناقصة، لا بد أن تكون سهام الفروض أقل من أصل المسألة. إذا كانت من المسائل العادلة أو العائلة لا يكون فيها رد. الشرط الثاني ألا يكون هناك من العصا، لا يكون هناك عاصب.
إذا لا يوجد هناك عاصب، إذا لم يكن هناك عاصب والمسألة من المسائل الناقصة يكون هناك الرد. ثم الذين قالوا بالرد يرد على من؟ انتباه، يرد على جميع الورثة، يرد على أصحاب الفروض عدا الزوجين. انتباه، لا يرد على الزوجين. وهذا قال ابن القدامى اتفق العلماء على أنه يرد على أصحاب الفروض عدا الزوجين. لما؟ لأن لا يرد إلا على أهل القرابة والنكاح، الزوجين ليس بينهما قرابة، إلا إذا كان زوج ابن عم فيأخذ الباقي عصبة، أو يكون مثلا يعني ذا رحم. أما إذا لم يكن قريب فلا يرد عليه. وهذا ذكر ابن قدامة اتفق العلماء، لم يخالف من المعاصرين إلا الشيخ العلامة الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله، وعلل بتعليل كما يقال ينقص عليهم بالعول فكذلك يزاد لهم بالرد، وهذا هو القياس الصحيح. لكن هذا لم يقل به من أهل العلم، وتتبعت أقوال أهل العلم في هذه المسألة، وكان موقف معي مع شيخنا العلامة عبد الله بن عقيل رحمه الله، فذكرت له المسألة ثم تراجعت، قلت لعلي أبحث المسألة لعل هناك قول يقول يرد على الزوجين. فإلى الآن لم يطلع عيني على أن يرد على الزوجين. مذهب الحنابلة ومذهب الأحناف كل من قال بالرد لم يقل يرد على الزوجين. المذاهب قال يرد على أصحاب الفروض عدا الزوجين. ونقل أثر عن عثمان رضي الله عنه أنه رد على الزوج، لكن قال العلماء هذا الزوج قد يكون قريب فيأخذ يعني قريب فيكون يأخذ فرضه ثم يأخذ ما تبقى. لكن لم يثبت أو لم ينقل أنه رد عثمان رضي الله عنه للزوجة. إذا كان للزوجة فيكون هو الزوجة ليس يعني قرابة، يكون القول بالرد، لكن لم يثبت أو لم ينقل، إنما نقل وتناقل العلماء أن عثمان رضي الله عنه رد على الزوجين، وذكر العلماء رد على الزوج، وذكر العلماء قد يكون قريب أو يكون يعني من ذو الأرحام، أو الإمام أعطاه من بيت المسلمين، ليس على أنه أرد. وذكرت هذا الشيخ عبد الله بن عقيل فتراجع، فكان قول الشيخ يعني لم يسبقه أحد إلى يوم هذا، مع أن الشيخ عبد الرحمن السعدي واسع الاطلاع. وعرضت هذه المسألة على شيخنا الشيخ صالح بن فوزان الفوزان رحمه الله حفظه الله على في هذه المسألة. قال الشيخ عبد الرحمن السعدي اجتهد يعني لكن يعني ذكر هذا اجتهاد منه رحمه الله يخالف كلام أهل العلم، اجتهاد خاطئ، وما الإنسان ما ينقص من قيمته. الإنسان علم، وقد في مسألة من المسائل قد يعني يأتي بخلاف القول الثاني مثلا، لكن هذا القول لم يسبقه أحد، وهذه وقفة جميلة جدا عند العلماء. إذا لم يسبقه أحد الإنسان لا يقدم عليه فيتأنى. ولذلك ذكرت لكم الدرس السابق أن الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في بعض المسائل يترجع عنده قول، لكن لم يسبقه أحد فلم يقل به، حتى قال لو قال بأحد من أهل العلم فأنا أقول به. هو ترك هذا الأمر لأن لم يسبق أحد. ولذلك طالب علم لا يتولع بالشواذ أو لم يسبق أحد ويأخذ به، لا يتأنى. وهذه مسألة مهمة جدا، حتى قول الجمهور وقول الأقل
قول الجمهور وقول الأقل، قد الصواب عند الأقل وقد يكون عند الأكثر، لكن إذا أخذت بالقول الأقل لابد يكون عندك مزيد عناية وبحث وتقصي والبحث أكثر وأكثر، لكن لا تأخذ بمباشرة بالأقل مباشرة هكذا، لكن لا بد عن تعب، ثم قد يكون الحق عند الأقل وقد عند يكون الأكثر. الصواب واحد عند الله جل وعلا، وإذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر. هذا يعني ما يتعلق بالرد، بحيث أنه لا يرد على الزوجين. نعم. الحق الفرائض بأهلها، هذا بعضهم دخلها، يعني قال بدل ما يكون بيت مال المسلمين يكون هذا من الأدلة على القول بالرد. الحق الفرائض بأهلها، الحقنا بأهلها، فما بقي في الأولى رجل ذكر، فإذا يرجع لأهل الفروض استنادا بدليل وأولو الأرحام بعضهم أولى من بعض. أولو الأرحام الدليل هذا يدل على أن أولى من بيت مال المسلمين. نعم. إذا اجتمع في الوارث يا شيخ أكثر من سبب، مثل الزوج مثلا، الزوج المتوفى هو ابن عمها مثلا، ولم يكن في المسألة من يحجبه، هل يرث بالسببين؟ يرث بالسببين، يرث أول شيء على أنه زوج، ويرث على أنه ابن عم، فيكون ورث بالفرض فرضه لأنه زوج، ويرث. وإذا باقي شيء الحق الفرائض بأهلها، لم نجد لا فروع ولا أصول ولا الأخوة من الحواشي ولا العمومة، وجدنا أبناء العم، فهنا ابن العم يكون عاصب كما أخذناه، فيأخذ الباقي، فيأخذ جميع المال. هذه لا تكون إيش؟ عائلة، هذه لم تكن عائلة، لأن 1 و3 4 وأصل المسألة 6. العائلة تكون السهام أكثر من أصل المسألة. جميل. نبدأ الآن. إذن على هذا القول أن لا يرد على الزوجين، يرد على أصحاب الفروض عدا الزوجين. تقسيمات، بعضهم قسم على 3 تقسيمات أو 3 حالات، وأنا اخترت على حالتين. حاول يعني تتقن ما أذكره لك، فإذا أتقنت الذي قال 3 حالات والذي قال حالتين كلهم يكون نتيجة واحدة، لكن كل واحد على حسب الترتيب الذي يرتضيه. فلذلك لا بد تنتبه معي، لأن هذا العلم الآن تراكمي، تتقن هذا الذي بعده لا بد معرفتك بالأول، خصوصا الفرائض مثل النحو، لا بد هذا تتعلم. يعني الأمر الأول تروح للثاني قد متقن الأول، تروح الثالث لا بد متقن الأول والثاني، وهكذا. أما يكون علم متقطع في الفرائض قد ما تستفيد أو تستفيد قليلا. فلذلك الآن باب الرد خلك معي، أي نقطة لم تنتبه لها فخبرني فأعيدها لك مرة أخرى. ناظر، الرد الآن ينقسم إلى قسمين. الرد ينقسم إلى قسمين. القسم الأول إذا لم يكن معهم أحد الزوجية، أو إذا لم يكن معهم أحد الزوجين. القسم الثاني إذا كان معهم أحد الزوجين، يا الزوج يا الزوجة. تمام؟ انتبه، إذا لم يكن معهم أحد الزوجين ينقسم إلى قسمين، بعضهم قسم إلى 3، لكن قسمين لعل أخصر وأسهل. إما صنف أو أصناف. انتبه، كلمة صنف المراد به الجنس، جنس واحد، أنا نقول جنس، أو يعني فرد واحد. إذا كان الفرد واحد فقط، صنف واحد، مثل ما تشخص عن بنت فرد واحد، ما تشخص عن 3 بنات فرد واحد،
هذا يسمى صنف. أو أصناف، يعني أصناف أكثر من فرد. أو يسمى أجناس، مثل ما تشخص عن أم وبنت، أم صنف والبنت صنف آخر، إذن جنس، والأم والبنت جنس آخر، الأم فرد والبنت فرد آخر إذا كان أكثر من صنف، يعني أكثر من جنس، أكثر من فرد. هنا الآن إذا لم يكن معهم أحد الزوجية ننظر هل هذه المسألة صنف واحد يعني فرد واحد أو أصناف. انتباه، إذا كان صنف واحد يعني أي جنس واحد، هنا الحكم يأخذ جميع المال، يأخذ جميع المال، لكن ينقسم إلى قسمين: إما منفرد أو متعدد. سهلة جدا. المنفرد ما تشخص عن مثلا بنت فقط. أولا هذا المسألة فيها رد، لأن النصف أصل مسألة من اثنين ونعطي البنت واحد يبقى واحد، إذا صار فيه رد. إذا كان فيه رد ننظر هل معه، يعني إذا لم يكن معهم أحد زوجية أو إذا كان معهم أحد الزوجية، هل هنا معهم الزوجية؟ لا، إذا لم يكن معها، إذا البنت الآن لم يكن معها أحد الزوجية، إذا لم يكن مع أحد الزوجية أيضا ينقسم إلى كم قسم؟ قسمين. القسم الأول أول شيء إذا لم يكن معهم أحد الزوجية ينقسم إلى قسمين: إما صنف واحد أو أصناف. وما المراد بالصنف؟ جنس واحد يعني فرد واحد، أو أصناف يعني أكثر من جنس. الآن البنت الآن فرد واحد ولا أكثر من فرد؟ فرد واحد يعني صنف. الآن إذا كان صنف إيش الحكم؟ يأخذ جميع المال. لكن ننظر إذا كان منفرد أو متعدد. الآن البنت منفردة ولا متعدد؟ منفردة. إذا أخذ المنفرد إيش الحكم؟ تأخذ جميع، على طول نقول جميع المال فرضا وردا. ما أقول البنت تأخذ النصف وأصل مسألة من اثنين يكون البنت واحد ثم زايد واحد ردا، بدل ما أذكر هكذا مباشرة أقول تأخذ جميع المال فرضا وردا. تأخذ جميع المال فرضا خلاص، ردا بدون تبعها. لا نقول لا ردا، لأن فرضها النصف واحد، فنقول فرضا أخذت النصف وردا أخذت ما تبقى. جميل. تمام. هنا إذا كان متعدد ناظر، أيضا المتعدد يأخذون جميع المال. مثال ما تشخص عن بنت وبنت وبنت. أولا انتباه، هذا من المسائل الردية، والرد إما إذا لم يكن معهم أحد الزوجية أو كان معهم أحد الزوجية. الآن من القسم إذا لم يكن معهم أحد الزوجية، وإذا لم يكن معهم أحد الزوجية ينقسم إلى قسمين: إما صنف أو أصناف. الآن البنت وبنت وبنت صنف ولا أصناف؟ صنف واحد، لأن يأخذنا الثلثين، هذا فرض واحد. تمام. صنف واحد، الحكم يأخذون جميع المال. لكن إذا كان منفرد أخذ جميع المال كله، وإذا كان متعدد يأخذون جميع المال بالتساوي، ولا يكون ذلك إلا عن طريق عدد الرؤوس، كأنهم عصبة. الآن كم رأس عندي؟ 3، نحط 3 لكل واحد، واحد واحد واحد. هم أخذوا جميع المال لكن وزعنا عليهم بالتساوي، ولا يكون إلا عن طريق عدد الرؤوس. مات شخص عن 3 جدات،
أم الأم، أم الأب، أب الأب، كلهم يأخذون السدس لأن جدة، كلهم جدات، على القول بتوريث 3 جدات كمذهب الحنابلة، يأخذون الآن السدس. أصل مسألة من 6، الجدات كلهم يشتركون في 1، باقي 5 يرد عليهم. هنا أقول الآن الجدات الآن هم يأخذون السدس. الآن هذه المسألة هل معهم أحد الزوجية؟ لا. إذن من القسم الأول لم يكن معهم أحد الزوجية، وإذا لم يكن معهم أحد الزوجية ينقسم إلى كم قسم؟ قسمين، إما صنف أو أصناف. هل هذا صنف أو أصناف؟ صنف واحد، لأن كلهن يأخذن في السدس، يشتركن في السدس. إذن صنف واحد، الحكم يأخذون جميع المال. تمام. إذا كان منفرد أخذ كله، وإذا كان متعدد يأخذون جميع المال بالتساوي، ولا يكون إلا عن طريق عدد الرؤوس. كم رأس عندي؟ 3، يكون 3 1 1 1، بدل ما أضع 6 ثم 1 ثم أرجع مرة ثانية زايد 5 يرد عليهم، ثم يحتاج إلى تصحيح، فعلى طول مباشرة أكتب 3 1 1 1. هذا انتهينا من القسم الأول باب الرد. هذا كأنه يعني ثلث باب الرد أخذناه ما شاء الله. باب الرد عندنا يمكن في الجامعة أكثر من 4 محاضرات 6 محاضرات. على هذا الطريقة بإذن الله تتقن الفرائض كلها في جلستين، لكن اتقن الضوابط. نعم. والمشاهد هل واضح أم لا؟ قلوا لي. أبد من عيني. الله يسعدكم. يعني لو يعني تفنيدها، يعني نقول مثلا يأخذون السدس بالضبط، هو واحد لهم كلهم واحد. هذا مسألة يعني مثلا يأخذون 1 فرضا و5 ردا كذا بالضبط. بس صار الحين واحد 5 1 ردا فرضا و5 ردا، يصير كلهم 6، كل واحد منهم ياخذ 2 2 2 2، صار 2 من 6. بس في شيء مختصر، سأختصر مرة ثانية. يعني لو ناظر لي يا شيخنا مثلا، أنا لو قسمنا بهذه الطريقة 6 هنا 1، لأنهم يأخذون السدس، 6 تقسيم 1 1، كم باقي 5 زايد 5، كم صار 6. إذن كل واحد منهم 2 2 2. بعدين أرجع مرة ثانية أختصر، ليش في رقم كبير أحتاج أختصر. 6 على 3 كم طلع لي؟ لا عفوا 6 على 2 يكون 3، وهنا 2 على 1 عفوا 2 تقسيم 2 يصير 1، هنا يصير 1 يصير هنا 1. ليش أكبر عليه؟ شوف القلم الأحمر كثرنا. عندي اختصار مباشرة. ننظر إذا لم يكن معهم أحد الزوجية، لم يكن معهم أحد الزوجية، ننظر إما صنف أو أصناف. إذا كان صنف أخذوا جميع المال، لكن إما منفرد أو متعدد. المنفرد أخذ جميع المال، المتعدد أيضا يأخذون جميع المال بالتساوي، ولا يكون إلا عن طريق عدد الرؤوس. كم رأس عندي؟ 1 1 1، إذن 3 1 1 1. وهنا بالأحمر آخر شيء النتيجة شو طلع لي؟ 3 مع 1 1 1. بدل ما أطول الخطوات اختصرناها لك. أظن واضح إن شاء الله. تمام. طيب نمسح هذا. إذن الحمد لله مسألة الرد سهلة. أقول الرد ينقسم إلى قسمين. أريد الحفظ لأن يطلع لي واحد يقولها لي. ينقسم إلى قسمين: إذا لم يكن معهم صاحب فرض، عفوا إذا لم يكن معهم أحد الزوجية، أو كان معهم أحد الزوجية. إذا لم يكن معهم أحد الزوجية كم ينقسم إلى قسمين: إما صنف أو أصناف. إذا كان صنف إيش يأخذون؟ جميع المال، لكن ينقسم إلى قسمين: إما منفرد أو متعدد. منفرد أخذ جميع المال،
وإذا كان متعدد أيضا أخذوا جميع المال لكن بالتساوي، ولا يكون بالتساوي إلا عن طريق عدد الرؤوس. انتهينا من الشق الأول. أظن إن شاء الله ظاهر. نيجي الآن إذا كان أصناف، وين راح صنف أذا أكثر من صنف. إذا كان الأصناف عملية سهلة جدا. أول نقسمها قسمة عادية، مثل مات شخص عن أم وبنت، نقسمها قسمة عادية. الأم السدس والبنت النصف. نطلع أصل المسألة. كم أصل المسألة؟ 6. 6 تقسم 6 1 ضرب 1 1. 6 تقسم 2 3 ضرب 1 3. وقفنا هنا الآن نحسب السهام. 1 3 4. كم باقي؟ باقي 2. ماذا أصنع؟ نرد على أصحاب الفروض. فكيف نرد عليهم؟ هل نعطي الأم 1 والبنت 1؟ هذا إشكالية كذا. لو أعطيناهم 1 الأم السدس ونعطيه سهم، والبنت النصف أكثر منه ونعطيه سهم، إشكالية هكذا. فماذا نصنع هنا؟ نجمعهم الآن 1 3 4 فتكون أصل الردية 4 بدل ما يكون أصل المسألة 6. هنا أعطينا الأم بدل من 1 إلى 6 أعطينا 1 إلى 1 من 4، يعني أخذت ربع. الربع أكبر من السدس، فأعطيناها ربع، أعطيناها السدس وزيادة. البنت 3 من 6 هو النصف، لكن أعطيناها الآن 3 من 4، أعطيناها 3/4. أعطيناها النصف فرضا والربع هذا ردا. 3/4 فرضا وردا. ظاهر كذا؟ إذا نقسم قسمة عادية، ثم نطلع أصل المسألة، وبعدها نحسب السهام ونجعلها أصل الردية، وانتهى الموضوع. مات شخص عن جدة وأخ لأم. جدة تأخذ السدس والأخ لأم السدس. أولا لم يكن معهم أحد الزوجية، كان من القسم الأول. وإذا كان القسم الأول ننظر إما صنف أو أصناف. الآن هذا صنف ولا أصناف؟ أصناف. جدة صنف وأخ لأم صنف، إذن أصناف. إذا كان أصناف نقسمها قسمة عادية ونستخرج أصل المسألة. هنا أصل المسألة من كم؟ 6. هنا 6 تقسم 6 1 ضرب 1 1. هذا الجدة. والأخ لأم 6 تقسم 6 1 1 ضرب 1 1. الآن 1 و1 طلع لي 2. يكون باقي 4. بدل نقول هذا 2 نجعلها مسألة ردية، تكون أصل مسألة الردية 2. الجدة بدل ما تأخذ 1 من سدس، السدس أخذت 1 من 2، أخذت نصف الميراث. والأخ لأم بدل 1 من 6 أخذ 1 من 2، يعني أخذ نصف الميراث. أخذ السدس والباقي ردا. الجدة أخذت السدس والباقي ردا، وأخ لأم أخذ السدس والباقي ردا. إذن نختصر نقول الجدة أخذت الآن النصف. قل لي طيب هي لها ميراث السدس، نقول هذا فرضها السدس والباقي كان لها رد، في المجموع صار النصف. نعم. إيش؟ حسبناها قبل يومين. أخذنا باب التأصيل كامل، لكن أعطيك سريعا. الآن عندي 6 و6 بينهم تماثل، أو ما هو أقل عدد يقبل قسمة على 6 و6؟ 6. 6 خلاص يكون أصل المسألة. ثم استخرج السهام. 6 تقسم 6 1 1 ضرب 1 1. 6 تقسم 6 1 1 ضرب 1 1. هنا الآن عندي الأم السدس والبنت النصف. ننظر إلى أكبر المخارج. كم أكبر مخرج عندي؟ المقام 6. إن انقسم على الجميع يكون أصل المسألة، أو نكرره إلى أن ينقسم. الآن 6 تقسم 6 1 1 ضرب 1 1. 6 تقسم 2 3 3 ضرب 1 3. فطلعت لي أصل المسألة بهذه الطريقة. تحتاج مزيد إيضاح؟
موجود في الشرح، تتبعها دروسي بباب التأصيل حلقتين، ثم بإمكانك تتواصل معي، تتصل علي وأشرح لك نقطة نقطة، لأن هذا أخذناه أول الدرس من المرحلة الثانية. الله يرضى عليك يا رب. طيب انتهينا الآن شاطر باب الرد أخذناه. في إشكال يا مشايخ؟ أنا أتعجب، يقول الفرائض صعب. وين الصعب؟ يا شيخ معلش. أيوة 6 أي 4، لا باقي 4. ال4 نرد عليهم. الرد أخسر شيء نحسب السهام، وإذا حسبنا السهام نجمعها، حسبناها نجعلها أصل الردية، بدل الجدد 1 من 6 أخذ 1 من 2. تمام؟ اختصار أحسن. فأخذ النصف الميراث. إن وجدت هنا هو باقي 4. طيب هذا سدس وهذا سدس، إذا لابد يأخذون بالتساوي الأسهم. نعطيه ذي سهمين، هنا زايد 2 وهنا زايد 2. تمام؟ هنا صار 3 يساوي 3 وهنا يساوي 3. 3 من 6، بعدين نختصرها. 6 تقسيم 3 2، و3 تقسيم 3 1. بدل ما هذا الشغلات كلها نشيل هذا كله ونقول 1 زائد 1 2، نجعل أصل مسألة الردية. تمام؟ قلت لي كذا وأنا أقول لك كذا. الله يسعدكم. طيب في هدية الآن. من يستطيع يشرح لي باب الرد، التقسيمات الرد ينقسم إلى قسمين. تفضل يا شيخنا. والله يا أخي أنت رجل متواضع وأنا أعزكم حقيقة. الله يسعدك ويبارك فيك. عندي أستاذ سوداني ما شاء الله، كنت طالبا عنده في المتوسط والثانوي، وأدرس عليه، ومعجب هذا الشخص لأنه شخصية مخلص في عمله، حتى في حصصه كله واقف، ما قدنا جالس وفراغ عنده يرتاح، كله يشرح للطلاب. فكنت طالب عنده، ثم رحت الجامعة وأدرس عليها أيضا، ثم تخرجت وكنت معه زميل، لكن هو أستاذ وأنا طالب، لكن يسمى زميل. وأيضا أدرس عليه، هو مدرس اللغة العربية، أقرأ عليه شرح الممتع، لكن أقرأ عليه إعرابا، لا يشرح لي فقها إنما إعراب، فاستفدت منه. وكل ما أشوف يعني مثل الشيخ فأنا أعزه بمعزة الشيخ، وهذا رجل مخلص حقيقة ومتواضع، فأنتم حقيقة على راسي، ولا ما قد يعني أودي يعني أوفي، ما أستطيع، ما لكم إلا الدعاء. الله يرضى عليك. فما أجيك هنا حقيقة أنا أحس بالخجل، لكن هذا من تواضعك. الله يسعدك. بسم الله. باب الرد. الرد هي دائما بيكون في زيادة في الأنصبة. يعني عندك مثلا 4 مثلا 4 مثلا ريال، وعندك مثلا 3 أفراد وكل متساويين، يعني ممكن واحد ياخذ واحد يكون باقي واحد، فبكون الباقي هو الواحد ممكن ترد على اثنين، الشارع كل واحد اخذ نص. اما هنا اذا الرد فاننا بنقسم الى قسمين، اذا لم يكن هناك احد الزوجين، وهنا اذا كان معهم الزوجين. اذا لم يكن معهم احد الزوجين هنا بنقسم الى 2، صنف او جنس، سواء كان ولد كل مجموعه اولاد، ولا بنت مجموعه بنات، أو جدة ومجموعة جدات، هذه تسمى جنس واحد. أما يكون أكثر من صنف، سواء كان جدة وأب أو مثلا وجد، فبكون أكثر من صنف واحد. في حالة الصنف الواحد ينقسم إلى قسمين، أما يكون منفرد، أما يكون متعدد. إذا كان منفرد يأخذ المأكل، سواء كان بنت أخذ المبلغ مثلا 5، أخذ ال5 كله، لأنه يعني ممكن لو نصيبها أصلا
مقسم 5 مفترض تاخذ النص 2 ونص، بكون باقي 2 ونص. 2 ونص الباقي هذا بيكون ردا على البنت لانها واحد. الجزء الثاني اللي هو متعدد سواء كان من مجموعه بنات او مجموعه اولاد او مجموعه، فبكون اكثر من المتعدد. ما ممكن يقول مثلا عندنا بنت مثلا معها ولد، بنت ولد اختلفت. الاول كان صنف واحد، الان صار اكثر من صف، فاكثر من صف في هذه الحاله بياخذوا كله او جميع المال اللي هو فردا، والباقي المبلغ بيكون ايش؟ ردا عليه. طيب نجي اللي هو اصناف اكثر من شنو؟ من فرد واحد، اللي هو زي عندك وعندك ايش؟ بنت. فهنا اكثر من جنس. ففي النهايه نرجع لعدد الرؤوس. الام مثلا اخذت السدس، البنت اخذت النص، فنقسم بيناتهم نطلع اللي هو المبلغ بتاعته مثلا طلع 6، فاخذت الام مثلا السدس اخذت 1 والبنت اخذت 3، مجموعهم كم؟ 4 من 6. قول اصل الرديه 4. ايوه باقي 4، فالاربعه كذلك يكون بدل نحذف، بدل ما نكرر الرقم نحاول نختصر في اخر مبلغ اللي هو موجود مثلا 4، فالاربعه هو نجعله باعتباره 1 من 4. جزاك الله خير. اولا لحظات يا شيخنا، خذ هذه الهديه. اشكرك. واسم الكريم؟ ابراهيم عبد الكريم. حيا الله شيخ ابراهيم. طبعا بس في بعض التعليق وانا اخجل، تعليق يسير فقط، هو لعله سبق لسان، وانا اجزم من هذا سبق اللسان. هنا قال اذا كان منفرد بنت او اولاد. طبعا اولاد لا، الاولاد في الابن والبنت. اذا كان الابن لم يكن هناك رديه لانها عاصب، بشرط العاصب، بشرط الارث قلنا شروط الرد مسائل ناقصه، ولم يكن هناك عاصب. اذا كان اولاد خلاص اخذوا جميع المال للذكر بحظ الانثيين، لم يكن هناك رد. ايضا هنا مثلا ذكر لي البنات، مثلا البنات او اولاد، نقول البنات صح، اما الاولاد لا، نعدل هذه. هنا مثلا قال ام مثلا واب، اذا قال ام واب مثلا، ام نعطيها الثلث والاب نعطيه الباقي، صار عصبه، لم يدخل معنا باب الرد، بس نحذف كلمة صاحب فرض، صاحب تعصيب. إذا موجود صاحب تعصيب لم يكن هناك رد، ولا ما شاء الله جزاك الله خير الشيخ إبراهيم ما قصرت، نحذف كلمة العصبة. إذا وجد العاصب لم يكن هناك رد. الرد لا بد بشرطين: أن تكون من المسائل الناقصة، وألا يكون هناك عاصب. إذا كان هناك عاصب لم يكن فيها رد. أحسن. ناخذ كتاب أجل رجع لنا. نعم. هل يمكن حساب بس لحظات يا شيخ، دقيقة بس. الشيخ ما شاء الله يريد أن يشرح، أنا سؤالي يعيد كلامي فقط، يختصر كلامي، والشيخ يريد أن يوضح يعني، فجزاه الله خيرا. بس بداية الأمر أنا أريد الخلاصة اللي أنا ذكرت، لا تجيب لي زايد الآن، بعدين إن شاء الله إذا درست جيب الزوايد. الآن أنا أريد الخلاصة عشان أنا نختصر بها. شيخ، هل يمكن يا شيخ حسابها بالنسبة المئوية؟ بعدين إن شاء الله قسم التركات من عيونه أبين لكم قسم النسبة المئوية، وبالنسبة للقراض إذا حصل المردود يعني. لا خلاص 4 لا نقول لا، هنا الفرض الحين لسه ما جت النسبة المئوية، النسبة المئوية بعدها. هنا نقول 1 من 4 أخذت الربع. بعدين إذا مثلا 1 من 4 يمثل 25%. مو بالآن، لا 1 من 4 هو الربع، يعتبر 1 من 4 هو 25%، بس مو بالآن ناخذ هذه. إذا جبنا التركة نقسمها على أصل المسألة ويطلع لي الناتج، ثم بعدها أقدر أطلع لي من 1 من 4 يجي هنا النسبة المئوية 25%، 3 من 4 يطلع لي 75%، له حسبة معينة النسبة المئوية. لكن الآن ما أبيها الآن، باب قسم التركات بس. يقول الشيخ عبد الله بن غديان رب ارزقني وعجل. لا نستعجل، خلنا على هذا. في قسم المئوية، في قسم بالقراط، وفي طرق عدة إن شاء الله حسب الوقت ما يتاح سأذكره. ولا أحتاج مسألة قسم التركات يحتاج 5 أيام، القراط يبي له حول 3 أيام،
لكن سأذكر الشيء يعني يمكن نستفيد منه في بداية الأمر. طيب نبغى واحد من يشرح يقوله لي مرة ثانية ولا نكتفي؟ نكتفي، ناخذ القسم الثاني. أجل يلا، يعني يكتفي. أنا الآن أقول لك الآن كذا مثلا، يقولوا لي صح ولا خطأ. إذا قلت لي صح خلاص درجة كاملة. الآن الرد ينقسم إلى قسمين: إذا لم يكن معهم أحد الزوجية، وإذا كان معهم أحد الزوجية. هذا الركن الأول. القسم الرد ينقسم إلى قسمين: إذا لم يكن معهم أحد الزوجية، وإذا كان معهم أحد الزوجية. طيب إذا لم يكن معهم أحد الزوجية كم ينقسم إلى قسمين. إما صنف أو أصناف. تمام، صح، درجة كاملة خلاص. لو اختبر طلابي كذا أقول له أسأله وأجاوب أنا، أقول له صح يقول لي صح، خلاص الدرجة كاملة، والله خوش. طيب الآن الصنف هذا ينقسم إلى قسمين: منفرد أو متعدد. إذا كان منفرد، أولا إذا صنف واحد أخذ جميع المال، قد يكون منفرد أخذ جميع المال كله، وإذا كان متعدد أيضا يأخذون جميع المال، لا بد بالتساوي، ولا يكون إلا عن طريق عدد الرؤوس. هذا كل الرد في أصحاب الفروض، ما يدخل معنا صاحب تعصيب. إذا جاء تعصيب لم يكن هناك رد. طيب القسم الثاني إذا كان أصناف. الأصناف سهلة، نقسمها قسمة عادية ونستخرج أصل المسألة والسهام، ثم نجمع السهام ونجعلها أصل للردية. مثل بنت وجدة، نغير البنت والجدة، مثلا جدة وأخت شقيقة، هذه نفس الشيء، كلها مثل هذه بالضبط. يعني مثلا عندي أخت شقيقة وثلاث إخوة لأم. عندي مثلا أخت شقيقة وأخوة لأم. أخت شقيقة كم؟ النصف، والأخوة لأم الثلث. أصل مثلا من كم؟ 6. 6 تقسم 2 3 ضرب 1 3. 6 تقسم 3 2 ضرب 1 2. 3 و2 5. يكون أصل مسألة الردية 5. بدل أختين، أخت شقيقة بدل ما تأخذ 3 من 6 أخذت 3 من 5، والأخوة لأم بدل ما يأخذون 2 من 6 أخذوا 2 من 5. إذا يرد عليه. انتهينا من القسم الأول. الآن نأخذ القسم الثاني. إذا آمرني يا شيخ، آمرني، اسألني. تسأل الشيخ؟ لا ما تقاطعني، إلا أنت قطعتني تقطيع. تفضل يا شيخ، اجلس هنا وخلي الشيخ. لا الشيخ عشان تسأله، تعال هنا شيخ واسأل الشيخ. أنت الآن ما تبي أنت تقاطعني، لكن أنت قاطعت حلقة أفكارك أو حبل أفكارك. الآن إذا سألت الشيخ ونعم ومقدر، لكن اللي أنا أذكره لم تنتبه لي، لكن بإمكانك تستمع لكل كلمة بعدها تسألني وأنا أجاوب لك. ولا أنا متكبر علينا يعني؟ لا بعدين. لا تفضل. سهام 5. بعد ما ياخذ 3 و2 نوزع عليهم 5 2 نص 2 نص. لا خلاص يكون الشيخ الله يهديه هو اللي جاب لي 2 ونص. احنا نهرب من الكسر. بس ان شاء الله اذا درست عند الشيخ يعلمك هذه الطريقه. هنا يصير 3 من 5 فقط، هذا الحساب. يجي 2 من 5. هنا ما نقول 2 ونص، حسب إذا جات التركة، على حسب لسه بس ما أخذنا التركة الحين. إذا جات التركة نقسمها على أصل المسألة اللي لم يكن فيها عون، أو أصل المسألة إذا لم يكن فيها رد. إذا كان رد يكون ردية، نقسمها على 5. الناتج نضربه في السهام، لكن مو بالآن ناخذه، خلاص بعدين إن شاء الله قسم التركة. طيب هنا بس يحتاج إلى شيء يسير. إذا أحيانا يحتاج إلى تصحيح نصحح. إذا كان أخوين لأم واضح كل واحد منهم 1. إذا كان 3 صار انكسار. الآن لو وجدت مثال ثاني الآن زي هذا بالضبط،
أخت شقيقة، وعندي 3 إخوة لأم. المسألة هنا أخت شقيقة النصف، هنا الثلث الإخوة لأم، أصل المسألة من 6، هنا 3، هنا 2. تمام. المجموع 5، صارت مسألة الردية 5. لكن الآن ننظر، الآن في انكسار ولا ما في انكسار؟ 3 أخت الشقيقة غير منكسر، لكن 2 و3 إخوة منكسر ولا غير منكسر؟ منكسر. إذا كان انكسار على كم فريق؟ فريق ولا أكثر من فريق؟ على فريق واحد، لأن هذا الفريق الثلث كله هذا فريق واحد. كان انكسار على فريق واحد لأنها نظر واحد. النظر بين السهام والرؤوس، بين 2 و3 ايش بينهم؟ مباينة. نثبت كامل الرؤوس، هذا 3 الرؤوس، هذا 3 يسمى جزء السهم. نضربه في ماذا؟ ليس عائلة، الردية. إذن 3 ضرب 5 كم؟ 15. 3 ضرب 3 9. 3 ضرب 2 6. لكل واحد منهم 2. هكذا تنتهي. إذن الفرائض التراكمي الآن أخذنا باب التصحيح، الآن لابد يكونوا متقنين باب التصحيح هنا، فماشي معنا. طيب نجي للقسم الثاني. ها شيخنا بتمشي؟ الله يسعدك يا رب، حياك الله، الله يرضى عليك. يعني يأخذون جميع المال إذا كانوا منفردين أو متعددين. هذا إذا صنف واحد. تقول إذا في تعصب يعني إذا في عصبة لا، ما صار رد، اختل شرط. شروط الرد إذا لم يكن هناك عاصب، إذا موجود عاصب ما يكون رد، يروح العاصب لأهل الرد، لأهل التعصيب. العاصب أخذناه في المرحلة الأولى. الله يسعدك، جعل ضحكاتك دوم يا رب. طيب نجي الآن إذا لم يكن معهم أحد الزوجية. كم بقى على المغرب؟ اي زين، اجي ناخذ جزئيه منها ونقف ونكمل بعد. اذا باقي يعني باقي نص ساعه يمكن نريحكم، 20 دقيقه يمكن نريحكم. طيب الان ايضا عمليه سهله. شوفوا المشايخ، بسم الله. اذا كان معهم احد الزوجيه ايضا ينقسم الى قسمين: إما صنف أو أصناف. صنف يعني فرض واحد، جنس واحد، غير ميراث الزوج أو الزوجة، لأن ميراث الزوجة هذا أيضا صنف، لكن ليس علاقتنا بالزوج، نسميه صنف غير الزوجة أو غير الزوجية. إذا كان صنف هنا الحكم يأخذون ناظر، الحكم يأخذون ما تبقى، لأن الزوجين أعطي فرضها يبقى شيء لنا. أيوة، يأخذون ما تبقى، لكن ينقسم إلى قسمين نفس التقسيم الأول. إذا أتقنت الأول صار سهل عليك. القسم صنف يأخذون ما تبقى، ما أقول يأخذون جميع المال، لأن جزء يأخذ الزوجية. إذا باقي شيء إما منفرد أو متعدد. المنفرد مثل ما تشخص عن زوجة وبنت، الزوجة تأخذ الثمن، الآن البنت تأخذ النصف، لكن يبقى شيء ولا ما يبقى؟ يبقى. إذن الآن الحكم يأخذون ما تبقى. إذا صنف واحد منفرد يأخذون ما تبقى، الباقي. أصل المسألة من كم؟ 8. هنا 1، إيش كم باقي؟ 7، يعني فرضا وردا. بدل ما أقول تأخذ هنا مثلا، بدل ما أقول زوجة وبنت، الزوجة الثمن والبنت النصف، أصل المسألة من 8، هنا 1 ثم هنا 4،
يبقى الواحد وأربعة خمسة، إيش كم باقي؟ 3. أكتب زائد 3 فيكون يصير 7 من 8. بدل هذه الحركة كلها أكتب مباشرة 1 للزوجة والباقي للبنت فرضا ورد. هذا 7 وهذا يكون هو 7. سهلة كذا. الله يسعدكم. طيب يا مشايخ، مثال تبون مثال آخر؟ مثلا زوج وأخ لأم. زوج النصف، الأخ لأم لو أعطيناها السدس لو كتبنا هنا نتأكد من ردي ولا لا. عندي زوج وأخ لأم، الزوج النصف والأخ لأم السدس. المسألة من 6، هنا 3 هنا 1 صار 4. هنا باقي 2. إذن ردينا بردية ردية. إذن على طول هنا الآن زوج وأخ لأم. هذا الآن لم يكن كان معهم الزوجية. طيب ينقسم لقسمين، إما صنف أو أصناف. الآن صنف ولا أصناف؟ صنف واحد. الصنف يأخذ ما تبقى، لكن ينقسم لقسمين، منفرد أو متعدد. إذا منفرد أخذ ما تبقى لوحده. إذن نقول هنا أصل مسألة هنا يأخذ الباقي، هنا أصل مسألة من 2 1 يبقى 1 له. أخ لأم بدل ما يأخذ 1 من 6 صار أخذ 1 من 2، أخذ النصف فرضا وردا. إذن هذا منفرد. نأتي لمتعدد. المتعدد أيضا سهلة بس في شوية حركة يسيرة. نشوف الآن المتعدد. عندي مثل ما تشخص عن زوجة وعندي بنت وبنت. الآن كان معهم أحد الزوجية. إذا كان معهم أحد الزوجية تمام، ننظر هل صنف ولا أصناف؟ صنف واحد. تمام. إذا كان الصنف الحكم يأخذون ما تبقى. طيب لكن ننظر إما منفرد أو متعدد. الآن بنت وبنت وبنت منفرد ولا متعدد؟ متعدد، لأن بنت. إذن هو يأخذون جميع المال. إذن نقول هنا عفوا يأخذون ما تبقى. إذن نقول مسألة من 8 وهنا يأخذون الباقي. الأصل مسألة نقول أصل مسألة 8 نعطي الزوجة 1. إيش كم باقي؟ باقي 7. انتهت المسألة. لكن أحيانا نحتاج إلى تصحيح. ألا نحتاج تصحيح ولا ما نحتاج تصحيح؟ 7 وعندي 3 بنات صار فيه انكسار ولا لا؟ إما موافقة مباينة، 7 و3 بينهم مباينة. نشيل 3 نضعها هنا 3 ضرب 8. هذا يسمى 3 جزء السهم. 3 ضرب 8 24. 3 ضرب 1 خلوا علي 3 و3 ضرب 7 21. لكل واحد منهم 7. إذا انتهت المسألة. الأصناف قصدي إذا كان متعدد يحتاج فقط يمكن نحتاج إلى تصحيح وصحح. لكن هنا لو جبنا مثلا مسألة هذه زوجة وبنت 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 1 2 3 4 5 6 أيضا بنت. هنا إذا المسألة ردية في هذه. إذا نقول كان معهم أحد الزوجية، ننظر إما صنف ولا أصناف. هذا كلهم صنف واحد. إذا يأخذون ما تبقى. إذا نعطيهم الباقي. أصل المسألة من 8 هنا 1 هنا 7. 7 كم عددهم؟ 7 ما في انكسار، كل واحد منهم 1. تمام. انتهينا من 3/4 ما شاء الله باب الرد. من 44 لا 24. كيف جت هذه؟ أحسنت يا شيخ، معلش هذه سبق قلم ولا هذا وين؟ هذا 24. جزاك الله خير. لا 24 هي، لكن احنا أذكر نطقنا 24 لكن ما كتبناها يسمون هذا سبق قلم، أحيانا سبق إصبع كذا. دائما أمثلة زوج أو زوجة، فيمكن يموت مثلا ولد، يعني
طيب يرد أب إذا كان أب عاصب ما يكون رد. جيب لي أي شخص عطنا مسألة أقول لك إذا ردي ولا لا. أنا هذا أمثلة الأجل قرب لك المثال. عاد إما يموت زوج أو زوجة، مثلا مات شخص عن بنت مثلا، بس لا بد نكتب عشان زوجية، لا بد نضيف شيء موجود زوج. طيب فرضنا ولد مات الولد، ها عطنا مات ولد، ها مات الولد الله يغفر له، ها طيب أب مات عن أب وأيضا أم، ممكن جدة، لا مش ممكن على كل حال، أخ بنت وبنت. طيب نيجي الأب، ما دام أب يحجب الأخ الشقيق، حجب أخ شقيق، والأم الجدة حجبت بالأم، باقي عندي أب وأم وبنت. جيت الآن الأب يأخذ السدس والأم السدس والبنت النصف. هنا الأب السدس زائد الباقي، وجد الباقي ما يكون فيه رد. يعني البنت تأخذ أكثر من الأب؟ أي على حسب الفريضة، حسب الفريضة. الآن طبعا هنا لا ما يكون كذا. شوف الآن يكون السدس هنا واحد، هنا واحد، هنا ثلاثة، إيش كم باقي؟ باقي واحد، صار أخذ الأب اثنين، لكن حسب الفريضة. أيوة. طيب في الحالة إذا كان أصناف يحتاج إلى ساعة كاملة، صعبة أشرح لك الحين لأن في خطوات مناسخات، ولا ودي أقطع الدرس. جزاك الله خير. فباقي الآن قلنا إذا لم يكن، إذا كان مع معهد الزوجية إما صنف أو أصناف. الصنف قسمناه لقسمين، إما منفرد أو متعدد، لكن الحكم يأخذون ما تبقى. إذا كان منفرد أخذ ما تبقى، وإذا متعدد يأخذون ما تبقى. طيب نيجي الآن إذا كان أصناف، يعني زوجة وأم وبنت، أم صنف وبنت صنف، هنا يحتاج إلى خطوات يكون حلها عن طريقين، إما عن طريق مثل الحالة الثالثة من المناسخات، وممكن عن طريق الأسداس. كلمة الأسداس قد لأول مرة يعني يطرق مسامعكم، إن شاء الله سأذكرها لكم، لكن أحتاج لي ساعة كاملة، فأكتفي بهذا القدر وتريحون. يوم الجمعة كلها حنا في عبادة، الجمعة كلها اعتبر في ذكر الله عز وجل، لأن كلها في عبادة. العلم ذكر أيضا. نقف، لكن بعطيكم مسألة من زمان ما أخذنا بعض الألغاز أو طرائف النحوية في 3 جمل، وما المراد بهذه ال3 الجمل؟ أنا شيخ أنت تمسح؟ لا والله تحرجني يا شيخ. لا الله يرضى عليك. من المساحة الثانية؟ الله يسعدكم. جعل ضحكاتكم دوم يا رب. في كلمة يقول في اللغة دارجة، لا تأكل السمك. تأكل مجزومة ساكنة، لا تأكل السمك وتشرب اللبن. ما معناها؟ كلمة الثانية لا تأكل السمك وتشرب اللبن، والجملة الثالثة لا تأكل السمك وتشرب اللبن. كل جملة لها معنى. لا تأكل السمك تأكل مجزومة، وتشرب اللبن هذا الواو المعية، يعني هذا الواو تشرب منصوبة بأن مضمرة وجوبا، وقلنا وتشرب اللبن. بس إيش المعنى؟ النقطة الثانية لا تأكل السمك وتشرب اللبن.
إيش معناها الآن؟ وقلت وتشرب. طيب نيجي الكلمة الثالثة، لا تأكل السمك وتشرب اللبن. كل كلمة جملة لها معنى، فكروا فيها، وإن شاء الله إما بعد المغرب نجاوب أو المرحلة الثالثة. كل أول شيء لا تأكل السمك، كلها ساكنة ساكنة، كل الجمل لا تأكل لا تأكل لا تأكل، لا تأكل السمك. طيب الأولى وتشرب اللبن، الثانية وتشرب اللبن بالضم، الثالثة بالتسكين وتشرب اللبن. أي أنا خاطبك الحين أقول لا تأكل السمك وتشرب اللبن، إيش معناها؟ لا تأكل السمك وتشرب اللبن، إيش معناها؟ لا تأكل السمك وتشرب اللبن. هل المراد، أنا أقرب أكثر، هل المراد النهي عن الجميع الجمع، عن لا تأكل السمك في نفس الوقت تشرب اللبن؟ وفي من المعاني الجملة يعني لا تأكل، يعني مثلا لا تأكل السمك لكن بإمكانك تشرب اللبن. عاد في أي حركة، أنا وقفت ما بيت الحركة. والثانية يعني النهي عن الجميع، لا تأكل مثلا لا تأكل السمك وأيضا لا تشرب اللبن. كيف عاد نبين؟ كل جملة لها معنى، في منها النهي عن الجمع، ومن معاني الجمل النهي عن الأكل دون الشرب، فالشرب جائز لك، أبيح لك الشرب. والثاني أنهي عنك الأمرين، لا تأكل ولا تشرب، لكن بأي طريقة لا تأكل، حتى المشاهد والمشاهدة ناظر، لا تأكل السمك وتشرب اللبن. تشرب منصوبة بأن مضمرة وجوبا. طيب ثانية لا تأكل السمك وتشرب اللبن ضمة، اختلف الإعراب الحين، ما يكون هذه واو المعية يكون بأن مضمرة وجوبا، لا، معنى آخر. الجملة الثالثة لا تأكل السمك وتشرب اللبن، تسكين الباء. إيش يكون الواو هذه؟ ليس تكون واو المعية، وإيش المعنى؟ فيها خبر يا شيخ؟ كل هذا يعني معنى له من معاني، كل جملة لها من المعاني. واحدة منها فيها خبر؟ لا، كل هذا طلب، كلها طلب، هذا كلها طلب. إذا قلت خبر ما مثلا محمد المجتهد هذا مبتدأ خبر هذا، لكن الطلب لا تأكل أو اشرب، اذهب، لا تلعب، ذهب، كل هذه طلب. يلا نشوف واحد بعدين ما علمك يا صح يا خطأ. لا تأكل كلها، ما نشوف بعدين عشان تستغلون الوقت. بدون أي تعليق. الأولى لا تأكل السمك وتشرب اللبن، يعني لا تجمع بينها، لا تأكل السمك هذا عن النهي عن الجمع. الثاني لا تأكل السمك وتشرب اللبن، يعني لا تأكل السمك ولا كأن تشرب اللبن. هذا إذن صار يعني يكون الواو واو استئنافية، هذا لك تشرب اللبن. ها، لا تأكل السمك وتشرب اللبن، نهي عن الجمع، يعني لا تأكل ولا تشرب. ايش يسمى الواو هذه؟ أعطيك خيار، أعطيك خيارات. واو العطف، اي زين، واو العاطفة، تمام، ما شاء الله. بس فكروا أيضا، بس ما شاء الله عليك عندك حس اللغة، الله يسعدكم. ها شيخ. توفيت امرأة عن زوجين، وبعد كده كيف تقسم عن زوجين؟ كيف تقسم عن زوجين أنت الآن ذي؟ كيف؟ هذا ذكرها الفقهاء الفرضيين، بس ما يحتاج. أنت كيف عن زوجين؟ كيف عن الزوج؟ والمرأة عندها زوج واحد. أنا داري. يلا فكروا فيها كيف. أنا بعطيك شيء ثاني غير هذا، يعني مسألة فرضية. ناس يقتسمون المال، امرأة حبلى حامل، مات بعلها في وجدها ألم في فقده، هم يقتسمون المال، قال لا تعجلوا علي، لا تعجلوا في قسمة الميراث.
فإنني حبلى. انتبه، ما تقول حبلى، ما يصير حبلى من هنا. زين. فإن خرج الجنين، إن خرج الولد، إن خرج ميتا فلي المال كله، وإن خرج أنثى فلي نصف المال. والزوجة إذا وجود الفرع الوارث أخذت الثمن، هي قالت أخذت نصف المال. وإن خرج ذكر يكون لي الثمن. واللي أصعب منها عشان قلنا لهم المشاكل، قلنا لكم كذا يبدو، ولا أنا أكثر من دورة يمكن ما انتبه. مسألة أخرى، مات شخص عن زوجة وعن أخ للزوجة وعن أخ شقيق للميت. جاءت المسألة عندي فورثت الزوجة وأخ للزوجة، لكن أخ الميت من أمه وأبيه حر تقي لم يرث شيئا، بل يرث أن يبكي عليه، أما المال فلا. احنا نحل إن شاء الله بعدين مسألتك وتحل مسألتنا. أسأل الله أن يوفقني ويوفقكم لكل خير. أكتفي بهذا القدر، وتكمل إن شاء الله بعد صلاة المغرب، فننتهز هذه الفرصة كلها في عبادة، فإنسان يتفرق مع نفسه. وأسأل الله أن يتوب علينا وأن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن يرزقنا الذرية، وأن يرزق من لم يأتيه بالذرية. والله حكيم في خلقه سبحانه وتعالى. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.